طيور بريه ما تلاحقونها ابدا ولا تطلعون عليها اصوات، اوكي؟ خليكم عاقلين. الطير اذا جو وقع على اليد لا حد يمسكها ابدا، ممنوع. خلوه يوقع ويصوركم. والله يوقع على يدك، يوقع علشان ياكل، ما تمسكه، خليه يوقع ياكل كذا وتخليه ياكل. خلي العصفور هو يجيك ما تشوفه. لا ما تخاف، يلا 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 كل واحد يروح في مكان. لا تخاف ارفع يدك يجي لهم. يا سلام يا عبد العزيز، نادوا عبد العزيز، نادوا عليه يا عبد العزيز. تعال تبغى العصافير تحت تبغونه. خلنا نايم. محمية خليها كذي. ولا ما انا بخاف. شوف ما شاء الله الزمر ما يخاف زمر. يا سلام. والله كثير. هذا بنرسلها لابوك. هو الكبير. كثير. هذا بنرسلها لابوك. هو الكبير.